هي مرات. بطران. مرات. ضايج. هو اكيد بردان. لا، بردان، اقول لك بطران. وبردان وبطران اثنيناتهم. ركض للبريد. اشتغل التحشيش. هذا ابو زهراء، يعني اقول له رايح يضحك، تضحك عليهم؟ لا، تضحك عليهم يا ابو زهراء. يضحك، يعني بس يباوع عليه ويضحك، ليش؟ شنو شغلك؟ اني؟ لا لا لا، ذاك مو انت. مشاهدة، تعال عمو، تعال، حياك، شلونك؟ شنو الزوب اللي من الصبح هنا، وقفت هناك، رجعت هنا، لا شغل ولا عمل؟ شغلك هو؟ اي، بس انا كلاوشي. انت كلاوشي، ما تشتغل. مو انا كلاوشي، كلها كلاوشي. الله يحفظك ويسلمك. الله يخليك، الله يسلمك. الله، لا تتدخل يا اخي، يا اخي، يا اخي، ارجوك، ولا نص كلمه. بس راس الشاك تنقطع. ارجوك يا اخي، يا اخي، مو سولفت، صار لك ساعتين تسولف، هسه مو موتتنا، هسه انت سولفت، جابها منا، رجعها منا. بعد هو وضح. هسه راجع، لا، هو صار له ساعتين يسولف، هسه راجع يريد يسولف كلمه كلمه. تعال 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 تعال، ليه جاي؟ تعال بابا. انت من مئات الان، بيا صف انت؟ ثاني متوسط. إيه، طلبه، من مئات الطلبه، ايش عندك الزوبل هنا بالشارع غير تروح؟ لا، جاي من المدرسة. شنو جاي؟ قلت رايح المدرسة. يقول لك شنو جاي؟ الساعة ب8 الصبح، انت ب8 ترجع؟ لا، الساعة 7:15، احنا يطبون 7:30، منتظرين يطبون. هذا من يقول لي جاي من المدرسة عبالي داوم بالجامع، مؤذن عبالي، ها؟ اي والله. بطل انت، يلا يلا، روح روح روح، حياك الله. شلون الصحة؟ شو اخبارك؟ الحمد لله. رمضان كريم عليك. كل عام وانت بخير. الله والديكم. ايش عندك الزوبل بالمقبرة؟ والله. لا، شو تضحك؟ يسأل. يعني شو الناس، شو فار، هي مقبرة وناس موتة ومقبرة. والله. احكي لي على حالك. الحمد لله. لا، شلون الحمد لله؟ وعلى عايش بخير. ها، لا لا، احكي لي على هذن، شنو هاي؟ هذني؟ للزينة؟ للزينة. للواهس؟ سايق تك تك. يعني سايق التك تك يخلي ذني الاحجار ما بين شيء، ما لا، بين هن شيء. ذن احجار سبح. ايه. شنو؟ هاي مزور، هاي بالماء، وهاي همينه مال عين. هاي مال عين؟ ايه. اذا عندك تك تك ايه. وبظهر حتى شورت ما عندك، على من يحسدونك من العين؟ على شنو؟ تروح تركض بالساحة؟ ايه. ايش الفائدة تروح تركض بالساحة وتاكل، من ترجع تاكل لك 15. اكو نبي جديد طالع، ما ادري وين هذا، دقيقه بس دقيقه، لا لا، انا يعني حقيقه يا احبه المشاهدين الكرام، هذه قضيه ما هذا الدجل، بس دقيقه بس دقيقه، العفو، شو اسمك؟ مصطفى. مصطفى الذهب، مصطفى، قبل يومين ثلاثه وشيخنا المحترم الشيخ شهيد العقابي يعني تناول هذا الموضوع، واحد ما اعرف باي مكان يقول انا كليم الله، يعني هو موسى عليه السلام كليم الله، انا اكو ربط لان الولد مشتري سيف يريد يصير نبي، يعني بالشورجه ما اعرف، ها؟ ما بس احكي ويانا. اي هم يصير، هم يصير. إيه. هسه هو ما يقول لا، من ما يقول لا معناها هو عنده نيه بالمستقبل يصير نبي. اي، هذا بالعراق يعني قامت تمشي هاي الامور بالعراق مع الاسف. الله يساعدك. شلون الصحة؟ اخبارك؟ والله الحمد لله. تعال لي جاي، تعال. اي، شو تدق هندر وما جاي تشتغل، شلون تشتغل؟ والله الا هند تشتغل من الصبح. هو انت جاي تضرب هندر، هي ما تشتغل. والله ما شو اسوي. اي، غير عاطل، هسه حيرتنا، انت عاطل لو تشتغل؟ لا تشتغل، هندو هندو وين، لا تشتغل، شوف. حياك الله حجي، ها الوالد؟ هذا والدي. ادري شنو انت يا مواليد؟ اني 2006. ادري، انت وزنك 40 والوالد وزنه 120. إيه. شنو هالفرق هذا، ليش؟ يلا، وين تليفونك؟ اعطيك رقم التليفون. لا، شو اسمه، تعطيني، لا لا لا، تعطيني التليفون اخذه وياي، هو غير تعطيني رقمك، هو اعطيني إيه. رقمك. إيه. هاك. ايه، ذابها على العطور. شو تسوي؟ هي الناس سبح ما سابحه، مي ماكو، تحط عطور. خير من الله. نسألك بس دقيقة استاذ، اذا واحد احترق بيته هنا شلون تدخل الاسعاف؟ إيه هو سكت، يعني سكت لان ما لها حل. هي يعني شو يسوي؟ يشيلونها الاسعاف، يعني هو سكت الرجال ما لها حل يعني. ماكو حل. ها؟ ماكو حل. ماكو حل. يعني الان هسه احنا يعني ستوته ممكن تدخل، سيارة هنا ما تدخل، يعني هي لا، سيارة شوية ما كبيرة ما تدخل. سيارة ما تدخل. فما بالك اذا مثلا الاسعاف لمريض او حريق، يعني شلون ما تدخل؟ ها؟ هنا اكو مساوئ ما حد ما يسولف بيها. وايه. وبالنتيجة ابو من؟ انا ابو حسن. بالنتيجة ابو حسن، حتى حسن ناسي. اقول له ابو من، يقول انا حتى حسن هم ناسي ما يدري. حبيبي شلونك استاذ؟ شلون الصحة؟ يا مرحبا. وين متوكل ان شاء الله؟ والله للدوام ان شاء الله. اي يا الله. شنو يا موظف باي دائرة جنابك؟ منتسب بوزارة الداخلية. إيه، مركز شرطه الاعظميه. اي ونعم منك. حياك الله. عشان انت اللي يشوفك يقول شايل رايح ينام مستشفى، لا، ماخذ لك علاقة وغراض. لا، غرض دوام بيئية والبدله وتعرف انت. يعني اقدر مثل ما يقولون امارس شغلي بالبيت مثلا بالبستان عندي. فاسد وقت فراغي شغل ثاني. شرطي. إيه. وعندك بستان؟ ليش لا؟ هاي منين جبت البستان؟ ملك ابويا والملك لله. اي لا احنا بعد لا واحنا شنو هيئة النزاهة؟ إيه. موفق ان شاء الله عزيز. الله يعزك. الله يحفظك. حياك. هم صحيح. احنا حياك. شنو هو ورث مال ابوه. اي. الله يحفظك يا عزيزي. حياك الله. الله يوفقك. هم صحيح. يعني هي شنو هو ورث مال ابوه. معقولة؟ اي معقولة. معقول. ابو مهدي غير هذا البنزين شنو ايش قد بيها بنزين؟ ما اعرف، الطوافه ما جت تشتغل. هاي وحده. انت كهربائي؟ لا. تدنفس بيها دام انت كهربائي، المن فتحتها؟ افتين بيها. انت مو كهربائي. افتين بيها انا دارسها هاي، يعني انا صار لي سنين بالسيارات. فافتيهم بهاي السوالف. ابو مهدي حبيبي. اذا انت دارسها وتفتهم ولحد هسه ما مصلحة، صار لك 4 ساعات احنا نبوع عليك من الناس وما توديها الكهربائي. لا ما ودي. على اعداد الفيت بوب. اي والله. لو تسويه لو تظل نايم وياه. او وياه. هاي بديت هسه واحدة الطوافه وهاي واحدة الثانية هم كسرتها. هاي الثانية انت كسرتها؟ ايه. والله مصلح. ها دقيقة. هيك ملحة. ها. هو انسان عنده شغله ويا واحد 70 مرة يدق عليه. سديته بوجهه. ما تعالج ولا تقعد علج وبطانيه. هسه كافي قلنا مرة مرتين ثلاثة ولا الله وياك. هسه احنا حايل بهمومنا، حايل بمشاكلنا. لا حتى اذا حايل قامت على شغله هم مخربطه، يا ريت شغله بها رحم الله خير. علمك وابوك. هسه شلون طلع؟ احضره. خليه يروح حضره. دز بوجهه. أنت هل هو رفضت. تحس؟ ما يحس، احضره. خليه ما يروح. اعرف احضره. موتك يا معود. صدق. احنا حايل بعيشتنا، احنا 4 نفرات بسربك 170,000 173 اخذ راتب. كل شيء ماكو، اني ومرتي وابني وبنتي راحت لك بدوه، وابني هذا كبير معوق مالي. غير ما تشتغل مخلي رجل على رجل بالقهوة. وانا غير مريض قهر. السلام عليكم. إيه مو سبحان الله، شوف كل من وشغلته. كل من مثلا النجار يجيب له عود يخلي بالباب اذا عنده شغله وهكذا. ابو الفرن ساد الباب بقنينه. شلونك استاذ؟ شلون الصحة؟ اخبارك؟ الحمد لله. اي هاي الطريقة؟ هاي الطريقة القشرة. اي والله. باعتبار انت ذات العلاقة وابو الاختصاص. اي. منين اجت كلمة صمون؟ منين اجت كلمة صمون؟ من سعد ومن لا سعد. انت من عدتها علي يعني ما تعرف. ما تعرف ما تعرف. ما تعرف، الله يوفقك ويحفظك. الله يسلمك رحمة الله. الناس هم شوية تعتب عليكم. ليش؟ شوية غالي بعده. شنو غالي؟ الصمون شوية يعني خلي ينطونا دعم. 8,000؟ 8,000. يعني هو بدايته اصلا 10,000 المعقول. اي هاي كان الطحين ب 29. الان الطحين مصاعد ب 40 الكيس. بس انت زين يعني رغم ما وزنك 180 بس انت سريع بالصمون. طبعا. زين. ما له علاقة الوزن. ها ما له علاقة؟ انت تشوف ما له علاقة؟ طبعا لا شلون؟ يعني ممكن اكو رشيق يصير ثقيل ومثل جنابك يعني عادي مارس حياته. هذاك واحد رشيق ختل جوا. اسمر والخشم احمر، شنو السالفة؟ ها. من البرد؟ انا قلت هذه القضية قضية هسه انت حقيقة. إيه. يعني سمار وجهك، شوف إيه. هذا السمار العراقي الاصلي. اي. انت من الطين الحردي مثل ما يقولون. الله يحفظك، اي والله. الله يخليك. الله يعزك. بس حقيقة وجهك يعني جنوبي رجولي سمار، بس الخشم احمر، يعني إيه. انت مخلي له فتشيله من البرد. شو خلينا مثلا؟ مثلا طين خاوه على قولة عجايزنا احنا. شو خلينا؟ الا قط راس برقية. صدق هو شنو هو الخشم؟ حرامات لو اكو تبديل خشومه كان مشت الامور، ما تلقى لك خشم على قدك. تراوس انا وياك. حبيبي علي. حبيبي سلمنا عزيزي الله. وزير الداخلية بيتي مفلش، قاعد على غرفتين. لا دقيقة بس دقيقة، هاي شنو؟ شو بيتك مفلش؟ إيه. لا بس دقيقة. يلا. بس دقيقة، شو هاي مفطح؟ هاي الصور مال مفطح. هاي جاي نشتغل عمي. لا انت تاكل مفطح؟ غير يا ابو الشغل يجيب لنا إيه، عمي. عبالي بيتك مفلش وتاكل مفطح. يا بيتي هاي اكل. شنو؟ لا مو دقيقة. اي هاي صحيح. احنا عندنا الاهم. سبت 4 مرات وفصلوني. ها يعني مو انت التارك. اي لا. المدرسة يعني انت 4 سنوات باي صف؟ بالثالث. ابتدائي؟ اي. يعني المدرسة رادت بس تخلص منك، بس خلصنا. 4 سنوات بصف الثالث ابتدائي، بس روح يا معود بيع مي ارو، سوي لك شمبر، بس خلصنا، بس فكنا يعني. مو تمام؟ اي. بس مع هذا شو اسمك انت؟ حسين. حسوني ابو علاوي. مع هذا يعني الجانب التعليمي خلاص هو الظاهر ما عنده يعني القدرة والقابليه، ما عنده همه على المدرسة، ولكن ابو علاوي بطل، يعني ما دام ما يصير عالة على اهله وعلى الناس وعلى نفسه ويظل متكاسل، ما دام يشتغل. يعني احنا الدراسة لها الاولوية وشيء مهم، احنا نشجع شبابنا، ولكن طالما يشتغل احنا ايضا نشد على ايد ابو علاوي البطل ما دام يشتغل. ما يشتغل. ها؟ تفصيخ. تشتغل بالتفصيخ؟ أيوة. تفصيخ شنو؟ مطورات. وين هي؟ هناك. ها هناك. عافية عليك. شلونك يا عمري؟ وين كنت؟ والله كنت بالسوق. وين السوق؟ هي الجزيرة. اي. وين السوق؟ نص صويره وجيت ايجار. الصويرة غير هيك؟ لا هيك. هاي شنو؟ اي. الصويرة صارت هيك؟ اي ورانا. يا بقول غيرها، احنا جينا منا، احنا جينا منا. استاذ هذا الشارع العام وجينا منه. هاي شنو؟ اي. احنا افترت شلون هاي؟ لا حقيقة. لا احنا هاي شلون هاي؟ شو تسوي هاي؟ ها؟ ذاك هذا خدمي ذاك. هذا مختصر منه؟ اي مختصر منه. يقول له مختصر. إيه يا اخي. مختصر يا أستاذ. انت هاي شنو؟ الله يحفظك استاذنا العزيز. الصويره هيك. هاي منا الحلة. اي. ها؟ لا منا كربلة. انه بكربلاء صارت إيه. هاي الخريطة مقلوبة. الله يحفظك استاذنا العزيز. حفظك. عراقية عراقية. ها هلا هلا بيك يا عزيزي. هي عراقية هاي الطماطم العراقية ام الخير. ما جايب خبز هواي، شنو السالفة؟ هو على قد الباقي، الباقي صمون. تعال شوفه. بس دقيقة بس دقيقة بس دقيقة. تعال. حياك الله. حياك. يلا العزيز. حياك بعد الله. روحك. حياك. يا مرحبا. ها؟ فتح الجدر ايش بيك؟ شنو باقي الا بطشت؟ وينها باقي الا بطشت؟ انت اللي تقول بالطشت. لا مو انت. هي باقي الا غير صير بالجدر. شو مدري مو انت تقول باقي الا بطشت. تعال تعال. ها؟ هي زين مستوية. تعال شلون ما طيب. لا مشكور ما اكل، الله يحفظك الله يسلمك. ترى مو عراقي الباقله. ها بس الطماطم عراقية؟ لا الباقله ما عندنا عراقية احنا. ليش؟ ما عندنا. ما نشتغل اليوم، شنو السالفة؟ لا الحمد لله والشكر. حتى اذا مو مشتغل غير اقول الحمد لله. لا قد ساعة نفتح؟ 4:30. ب4:30. منو وياك هنا؟ منو بشارع الرشيد ب4:30 موجود؟ بس اني. انت تقل وتاكل؟ لا اقول عليك يا يلا شكرا. شكرا. يلا. انت ايش عندك تزوي اليوم بالدجاج؟ انت غيرك ويكون عمل عندك تروح، عندك دراسة. لا اشتغل. شو انت عارف ايش تشتغل؟ بالكاهو بورك. كاهو بورك؟ ايه. اي شنو من عارف الكاهو بورك وجايب هاي ماكو عاد واقفين. ها؟ لا اقول لك ماكو زباين واقفين. منين تجي الزباين اذا انت كاظها ومتولي هذا شلون تجي الزباين؟ لا تجي الزباين. والدراسة ماكو؟ لا اول كليه. عافية عليك. هسه احترام. اسعاف. اي هو هذا. هاي اسعاف راح ياخذونه المستشفى، يعني واذا اخذتوه للمستشفى وشنو؟ لو مخلينه يموت ببيته هم احسن. هم احسن له. ها؟ إيه شو تسوي يعني تاخذ المستشفى شو تسوي؟ شو يسوي؟ هاي اسعاف راحت اخذت لها مريض للمستشفى. مخلينه يموت ببيته وانتهت القضية، هو مثل ما يوصل ماكو. يعني حتى سرير ماكو، سرنجه بالمستشفيات ماكو، يعني هيك واصل الحال، ماكو. اكسجين جاي تتبرع الناس، واحد جاي يتبرع سرنجات يشتريهم 25 بلف ويتبرعهن للمستشفى، كل 25 سرنجه بلف وماكو بالمستشفى. على كل حال. السلام عليكم. سلامات. هاي رايح للمستشفى وشادينها بكيس؟ والله رايح المستشفى. لا انت رحت للمستشفى وشد رجلك بكيس؟ لا انا شديت السرعة اروح المستشفى. عمي راح للمستشفى. انت عرفتني؟ لا ما عرفتك. خلاص لعلك تقابل وياك. انا بالمطعم ايش بيك قبل باقي لك. انا ببالي المستشفى من رحت المستشفى شدك بكيس وقال لك توكل على الله. لا لا. اي؟ هسه راح اروح ان شاء الله. وين راح تروح؟ المستشفى. يعني الطابوقه صار لها شهر من كاسر رجلك اليوم تروح المستشفى؟ البارحة. من البارحة اليوم يلا تروح؟ اي. هذا هاي تاثيرات الباقله. ها؟ يعني خصوصا عند المرأة، بعض النساء صار لها 8 سنوات 10 سنوات خالتها ميتة وهي لابسة اسود. والله صحيح. حقيقة لو لا؟ والله صحيح. بالله عليك. والله صحيح. وانت المشاهد الكريم بالله عليك مو تمام؟ خالتها ميتة وقالب البيت مأساة وحزن وزوجها ما مستفيد منها واولادها متكئبين منها، والله لابسة اسود ومنقبة خالتها ما ادري بيا محافظة ميتة. مو صحيح. لا تضحك ابو. لا والله. إيه؟ والله حقيقة. شنو شغلك؟ والله قاعد. عاش ايدك. والله شغله محترم. نضيفك اليوم؟ لا بعد انت شوف تقول خلينا نضيفك اليوم تحرك براسك على بيت الوالد. كان تاخذ ضيفنا ببيتك. بيتي؟ لا انت قلت هيك نضيفك وين ما كان يا كلها بيوتك. لا بعد ما هاي الحسينية لك بعد. الله يعزك. والله الله يحفظك. خليك. الغالية الله يبارك فيك. الله يوديك. الله يوفقك. انت من ساعة قلت لي على سبحه تضم لي. ايه. انا من اجي هم اجيب لك دشداشه. دشداشه ازيد من هاي شو اجيب لك مثلا؟ بس كون كنت 49 كون القاك عدل. القى الخاف القى القطعة مدقوقه. لا اقرا الفاتحة وروح. اقرا الفاتحة وروح. سيدنا الغالي الله يوفقك. شلون الصحة؟ العزيز اخبارك؟ شلونك؟ ان شاء الله زين. رحم الله والديك. امورك؟ اهلا وسهلا. شلونك استاذ؟ اخبارك؟ هلا. شلون الصحة؟ ان شاء الله زين. انا عافيتك الله. هلا بالعزيز. مرحبا. احنا داخلين المحل قصابه. ايه. شنو علاقة الدرنفيس والجلاتين؟ احنا هذا قصاب. عندنا خلل بالكهرباء. ها خلل بالكهرباء. اي. يلا تعال وين المصور؟ صير ورا الاستاذ، خلينا نشوف. عندنا خلل، عندنا المجمد الباحة ما ال wire مالها. لا احنا بدك تشتغل مو بس هيك حكي والله. تشتغل؟ اي من مع ال wire شنو السبب؟ السبب بال plug هذا شوية، شكوا بهذا ال plug، ها؟ ال plug جديد احنا شديناه ذاك. قالوا ما. لا هم شكوا، هم فهم علم وشكوا. لا مو هذا ما عندنا. شوفه؟ لا هم شكوا، هم شو عليهم شكوا؟ هم شو لهم علاقة؟ انت من جيت شنو لقيت؟ هذا من ماع ليش ماع؟ هذا ليش ماع؟ لقيت هذا مايع، ها؟ ولقيت ال plug هذا الجديد شديناه قبل هذا محترق. يعني انت لقيت العلة؟ اي لقينا العلة هسه، بس هاي قلبنا ال wire، اشتغلت عندنا المجمده وهسه احنا على الفحص المجمده جاي تشتغل. اها. وعندنا هذا وعندنا هذا plug جديد راح يتبدل الهاي. احسنت. احنا من ابو من؟ عباس. استاذ انت حضرتك اسمك عباس لو ابو عباس؟ لا عباس. عباس المحترم، من خلال عباس المحترم. اي درجات من زمان بهاي مهنة الكهرباء. اي كهربائي الحمد لله. من زمان. من زمان. والولد انا سوق منهم لحم وتربيه كهربائي. قصدي هي كمصلحه زينة بها فائدة وهذا لو محدودة. الحمد لله الحمد لله، بس عندنا شوية دخلات دخلوا لها المصلحة وتعبوها حيل تعبوها. يعني اخره هذه الدخلاء على المصلحة واي اذت الناس. انت اخويا عوف الاحنا، لا احنا ما نخلص الحلقة وياك، بدي نروح فلفس بالنقطة. لا راح جيت واحنا نسولف ويا القصاب وانت مشكور.